قبل ما يجيوا البيزنطيين كانت تهوذا هي الحياة بحد ذاتها. البربر والرومان عايشين مع بعض في هدوء وسلام، كل واحد يخدم في الأرض ويتبادلوا السلع والضحك. الحياة كانت بسيطة بلا تعقيد. جنود الإمبراطور تتجهزوا للمعركة. اليوم تسقط تهوذا. أيها الرجال، الحصن هذا لازم يكون ملكنا اليوم. قدام يا رجال، القلعة هذه للإمبراطور. في القرن السادس رجعت بيزنطة مش كغزاة جدد، بل كإمبراطورية قديمة رجع المجد. النسر تاعهم ولا يرفرف فوق تهوذا، وبدأ عصر جديد. كل تجارة لازم تكون مسجلة عنا. أكيد يا قائد، كلش منظم تحت حمايتكم. هات تمر بكام الكيلو؟ ذوق يا سيدي، راهو لذيذ بزاف. باه، وهاك هذه الحفنة، خذها هدية. ابتسامتك تكفيني يا جندي. ربي يحفظك، مع السلامة. داخل الأسوار عايشين مع بعض. البيزنطيين يحرسوا القلعة والبربر يزرعوا ويبيعوا في السوق. ما كانوش متشابهين، بصح عرفوا كيفاش يتعايشوا. راحوا البيزنطيين وجاو من بعدهم آخرين، بصح تهوذا بقات شاهدة وساكتة. يلا نروحوا للراعي. كل حجر رأنا يحكي قصة، وكل نسمة ريحة تردد صدى حياة ما تموتش أبدا. يلا. في قلب الصحراء وين الرمل يحكي للريح أسرار قديمة، كانت تهوذا قلعة بين الزمنين، روم وبربر. ترابها شهد المعارك والصلوات، وحيطانها خزنة أصوات الرجال والنساء اللي مروا ومشاو، بصح روحهم بقات. الفجر بدا يلون الحجر، ريحة الطين المبلول والنعناع جاية مع الهواء، وكأنه القلعة تنهض من سباتها الطويل. كل حجر فيها يحكي قصة، وكل ظل يخبي وجه من وجوه الزمن. ها، شوف بعينيك، كانت هنا قلعة تهوذا شمخة فوق رمال بسكرة. اليوم بقات غير الحجارة والريح تحكي أسرار اللي راحوا، لكن في كل حجر نفس من حضارة ما ماتتش، حضارة الروم والبربر اللي عاشوا وكتبوا التاريخ بدمهم وعرقهم. حروب وسلام وتقلبات، هذا غالب وهذا مغلوب. اسمع كيفاش الماضي يرجع يعيش بيناتنا. ها هو سوق، صخب الناس، ريحة البهارات، ضحكة النسوة، وصوت النحاس يتلاقى مع ندا. هنا كانت القلوب تتلاقى قبل السلع. السوق ما كانش تجارة برك، كان روح المدينة. كل ريحة فيها حكاية، وكل لون عنده سر. الفلاح رجع يزرع، والسماء رجعت تسقي، حتى الطيور فرحت بالزرع الجديد. ريحة الأعشاب عامرة في الهواء، كأنها تحكي حكايات العلاج زمان، وقت كان الطب سر محفوظ بين الأيدي الطيبة، ماشي في كتب ولا قاعات. وكل شرارة شمعة في زمن الظلام. المهنة مش مجرد حياة، هو وعد قديم بين الأرض والسماء. النخيل يمد ظله، والفلاح يغني، والريح تحكي أسرار الرمل. فوق الطاولة الطين، الخبز سخون، والقلوب عامرة بالضحك. الطفل يركض، والأم تغني، والجد يحكي حكاية ما تنتهيش.
هنا السكون أجمل من الكلام. في بخار الحمام تختفي الوجوه وتبقى الأرواح تتطهر. ريحة الزيتون، صوت المي، ونبض المكان يحكي لك عن نقاوة الناس. هاو البير عمره طويل، يشرب من صبر الناس. المي اللي نطلعوها اليوم يمكن تكون دمعة نزلت من 1000 عام. هنا ما تعرفش وين يبدأ الشرق وين يسكن الغرب. الكل في حركة، الكل في حكاية. يدين متعبة لكن فيها روح الفن، يسميوها حرفة وانا نقول هي صلاة. كل ضربة مطرقة نغمة على لحن التاريخ. في كل لقمة خبز ذكرى، في كل فنجان شاي دفء الروح. الطاولة تجمع أكثر مما تفرق، وتخلي الحنين يدوب في ريحة النعناع. ما بين خوف الرجال وصرخة الحديد تولد الشجاعة. ماشي كل من يحمل سيف محارب، بعضهم يحمل قلب ما يخافش النسيان. الدخان والرمل والصدى. المعركة ما كانتش بين رجال، كانت بين زمانين. زمان يودع المجد وزمان ينتظر الفرصة باش يولد. السكوت بعد المعركة ما يشبهش أي سكوت، حتى الريح تمشي على أطرافها كأنها خايفة توقد الحزن، والسماع شائل الغبرة بدل الغيم. ما نحفرش قبر، نحفر ذاكرة ندفن فيها وجوهنا وضحكتنا وكل اللي رحوا ما ودعونا. لكن الأرض ما تنساش، تحضنهم كيما الأم تحتضن وليدها. النساء جمعوا الرماد وغسلوا الحجارة ورجعوا يغنوا، بصوتهم تتبنى الحياة من جديد. ما فيش حرب أقوى من صبرهم، وما فيش بناء أقوى من حنانهم. الضحكة رجعت للشارع، الأطفال يرسموا بالسواك على الرمل أحلام جديدة وكأنهم ما شافوش الحرب أصلاً. يمكن ربي يزرع فيهم النسيان باش تبدأ الحكاية من جديد. كانوا معروفين بالهندسة تاعهم، يبنيوا بالقوة والدقة، الحجر فوق الحجر والعرق فوق الجبين. البربر يخدموا معاهم، يتبادلوا الخبرة، واحد يرفع والآخر يزخرف حتى تولي القلعة واقفة شامخة كما الجبل. مع طلوع الشمس يخرج الصيادين في البحر، بيزنطيين وبربر كيف كيف، نفس القارب ونفس الحلم. يرموا الشباك والبحر يعطيهم رزق النهار. كان الصيد حياتهم والسكينة صديقهم. صوت الموج هو لحنهم كل صباح. في زمن البيزنطيين كان بعض الكهنة يؤمنوا بالقوة الخفية،
كانوا يرسملوا الرموز على الحجارة ويستعملوا الأعشاب والبخور. ماشي سحر شرير، بالصح طقوس يحاولوا بيها يفهموا الغيب ويحموا القلعة. في قلب القلعة كان المعبد صغير عامر بالشموع والصلوات. الكهنة يلبسوا البياض والذهب، والدخان يطلع من المباخر. الجنود يطاطيوا رؤوسهم والناس تصلي في سكون. كانت الطقوس مهيبة، فيها رهبة وسلام. كل نهار أحد يتلقوا كامل طلباً للبركة والحماية. في الساحات كان الصدى تاع الحديد والعرق. الجنود يتدربوا كل يوم، رماح، دروع وسياح القائد. ما كاش تهاون، كل واحد لازم يكون جاهز للحرب. القوة، النظام والانضباط، هذه كانت روح الإمبراطورية. الليل في تهوذا مش ظلام، هو حضن من نور. النجوم تلمع فوق القلعة كيما الجواهر القديمة، كل وحدة تحكي قصة محارب، أو شاعر. في الساحة الكبيرة الناس تجمعوا، الشموع في كل يد والعيون تلمع كيما المطر. ما بقاوش يخافوا من الغد، لأنهم واثقين أن الشمس رايحة ترجع. المدينة نامت على كتف التاريخ، ما بقات حرب، ما بقات نار، فقط سلام يشبه الدعاء. ها هي تهوذا، ما ماتتش، كل مرة تنهار تولد من رمادها كيما طائر الفنيق. التاريخ ما يتكتبش بالحبر، يتكتب بالروح.